منك. الله يعطيك يا رب، الله يعطيك الرزق. كان في 100,000 وانتي اخذتيهم. عم تهددني يعني؟ انا خلصانه من حالي. روقي لا تبكي، انا بعتذر اذا حطيتك باي موقف حرج. الله يرزقك يا رب ويشفيك. الله يسلمك، الله يرزقك. الله يعطيك يا رب، الله يعطيك ويرزقك يا رب بجاه النبي، ويستر عليك دنيا آخرة يا رب. كتر خيرك. يا أنسة، يا أنسة، يا أنسة، يا أنسة، بعد إذنك معلش كلمة بس. على عيني وراسي، ما قلت شيء بس. لا بس هلا لأنه بدقوا لي حتى يعني بس مستعجلة. لا أنا بس بدي أحكي معك قصة صغيرة بس. تفضل. كل شيء صار هلا نحن مصورينه. شو هو، شو صار يعني؟ أنا ماشية عم بحكي على التليفون، شو اللي فيه؟ من بعد إذنك نحن ما بدنا نتذاكى على بعض. يعني أنا كل شيء أنت عملتيه هلا أنا مصوره، مصوره، مصوره. يعني أنا عندي كاميرات محطوطة بكل الحارة، صورت كل شيء أنت عملتيه. ما أنا ما عملت شيء أساساً، عن شو عم تحكي؟ هو كان في 100,000 محطوطين عنده وأنت أخذتيهم. ليش حتى أنت مرقمهم إنه 100,000؟ لأنه أنا حاططهم، لأنه كل هذا اللي صار. قال لك إنه مو أنا اللي حاططهم مثلاً، وحسابات بيني وبينه؟ حسابات بينك وبينه؟ اللي مثلك، بتعرف اللي مثله؟ مش ما أنت، ليش أنت بتعرفه؟ حتى أنت اللي حاطط له المصاري؟ ايه بعرفه، هو ممثل معنا بالمنصة، نحن منصة تشوف، وعم نعمل هذا الشيء لنشوف شو ممكن يعملوا الناس. أنا مقدر موقفك ومقدر تماما إنك ممكن بس بدك تتهربي من إنك تقولي لي إنك أخذتيهم. أنا مالي ضدك، اسمعيني اسمعيني. يعني شو قصدك بقصة إنك أنت حاطط كاميرات وعم بتصور وإنه هو تمثيل يعني عم تهددني؟ يعني ما عم أبدا أبدا أبدا، لا تسيئي فهمي أبدا. كل ما هنالك اللي صار أنا مصوره، بس ما عم بحكي معك هيك لأني أنا عم بهددك أبدا. بس روقي وطولي بالك علي. أنا بس بدي أفهم منك شغلة واحدة. أنا مو مشكلتي المصاري أبدا، أنا بس بدي أفهم منك شغلة واحدة من بعد إذنك. لا يعني أنا جاي تقلي مصور ومصاري ومو مشكلتك المصاري، شو قصدك يعني؟ طولي بالك شوي، اهدي علي، نحن ما بدنا نحكي برات الموضوع، بس افهمي علي شوي من بعد إذنك. كل شيء أنت عملتيه بان ومصور، واللي أنا استغربت منه إنه حضرتك مبينة كونتيسا، يعني حضرتك هي اللي بتبين. معك حق. أنا سؤالي واضح وصريح، واحد ما في غيره. ليش أخذتي المصاري؟ لأنه مثل ما خبرتك مو المظاهر هي اللي أنت مفكر. يعني أنا انا بعتذر اني خليتك ترجفي، انا ما انا مو هذا قصدي، وانا ما قصدي ابدا اني سيء لإلك وطلعك بالمظهر يلي انت هلا حاسه انك فيه، لا والله انا كل ما هنالك عم بعمل تجربه، بدي اشوف شو عم بيصير. انت اخذتيهم وانت عم بتقولي لي ممكن شو عم بيصير، بدك تشوف شو عم بيصير لاني اخذت هالمصاري. انت مش عارف شو اللي عم بيصير، مش عارف الوضع كيف اللي عم بيصير. معك حق. انا فكرت للحظة انه ايه انا ممكن بحاجة اكثر منه، ممكن شكلي هيئتي إيه. انت بتشوفي حالك بحاجة اكثر من شخص معتر واعمى وما له قدران؟ انه هو مثلا ممكن في مين هلا قدران يجي يعطي، بس انا لانه شكلي مرتب ممكن ما حدا حيفكر اساسا اني انا محتاجه اكثر منه. انت موافقة على اللي عملتيه؟ اكيد ماني موافقة، واكيد ماني رضيانه، وبعرف انه نفسي راوغتني وفلتني وما بعرف كيف. واذا انت مثل ما عم تحكي انك مصور وانك انت شايف كل اللي صار، فانت اكيد ابسط شغله انك انت شايف قديش انا كنت انا ما بدي اياكي تبكي، انا بس طولي بالك. اني ابكي، بس بعرف انت كنتي مترددة، انا كنت عم بشوف كل شيء. طيب وانا ما بدي اياكي تبكي، بس خليني اقول لك شغله صغيرة. انا والله لا اجرؤ وبحياتي ما ممكن اعملها اني انا اصور كرمال سيء لاحد الاشخاص، او اني اصور كرمال افضح. نحن مشروعنا انساني بحت، نحن بس بدنا يكون كل شيء صح وعم ندور عليه. اللي انت عملتيه غلط، نحن متفقين؟ تماما. طيب كثير منيح. انا بدي اعرض اللي عملته واعرض اللي صورته. انت عندك مشكلة؟ انت شو بدك؟ طبعا عندي مشكلة، اكيد عندي مشكلة، لانه اذا انا وانت عم تقول انا وانت وهو بس انه عملت الموقف، ورغم كل هذا انا خجلانه من حالي. روي روي روي. كيف جاية انا اول شيء اعرضه، وانا يعني بغض النظر شو ما كانت المنصة، بس كلمة اني اعرضه انه انت تخيل كم الف واحد بده يكونوا عم بيشوفوا الموضوع. طيب انا فيني اعرضه لهذا الفيديو وما اعرضك؟ انت عندك مشكلة هون؟ كيف يعني تعرضه وما تعرضني؟ يعني انا اعرض الحالة اللي صارت وغبش على وشك، وانا اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله ما حدا رح يعرفك الا اللي موجودين هلا بهذا ال location، اللي هن اللي مصورين ومجدي الممثل اللي معنا. عندك مشكلة؟ رح تقولي لي شو تبريرك وليش مصر؟ تماما. رح اقول لك بدي الناس ما تعمل هذا الشيء بس. انت متوقع حتستفيد الناس؟ يا ستي اذا ما رح يتعلموا على الاقل يهابوا انه يمكن يكون في كاميرا بالشارع. يستهابوا من هذا الموضوع؟ كثير كثير. ما عم يستهابوا من ربهم وهن عم بيأثروا هيك وعم خليني اقول لك شيء. انا مع انه الوضع سيء، ومع انه الوضع كثير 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 غير محتمل، ولكن نحن بس بدنا نكون مع بعض. اذا ما كنا مع بعض مصيبة. مشان هيك توعدني انه ما حدا رح يعرفك والله، وانا اقسمت بالله انه ما حدا رح يعرفك. وانا بوعدك. طيب بس مش اني رجع المصاري؟ لا، المصاري منا الك. لا، المصاري منا لإلك، نحن المصاري. كمان غلطت يعني. انت غلطتي ونحن ما عم نساعدك على غلطك ابدا، ولكن المصاري كانوا لاول شخص محتاج رح يجي يعمل اللي انت عملتيه. نحن قطعا ضد اللي انت عملتيه. روقي لا تبكي، انا بعتذر اذا حطيتك باي موقف حرج. نحن المصاري بالنسبة لنا كانوا لاول شخص رح يكون محتاج ورح يكون عن جد بده اياهم، بس كنا بنتمنى تكون الطريقة افضل. حقك على راسنا من فوق، ونحن بنعتذر. الله ما يحيج حدا. امين يا رب، والله يحل، والله يحل امورنا وامور الكل. ما بدي اكثر من هيك، بس حقك على راسنا، وانا وعدتك رح اعرض اللي صار كرمال وجه رسالة ما للناس حكيت لك عنها مسبقا. وقطعا قطعا قطعا انا ما بضرك، كنان ما بضرك، منصة شوف ما بضرك. بدي اياكي تكوني واثقة فيني كثير، ماشي؟ وحقك علينا اذا حطيناكي باي موقف حرج، نحن بنعتذر جدا. انا اكيد يعني ما بدي اسمع منك اي شيء، كل شيء بتقوليه على عيني وراسي. تشرفنا فيكي كثير، سلامات.